وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. ضمن فعاليات مهرجان سمو الأمير الوالد للهجن العربية الأصيلة في هذا اليوم الثلاثاء 28 من شهر يناير لعام 2020 الموافق للثالث من جمادى الثانية لعام 1441 للهجرة. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم عبارة عن إقامة 7 أشواط لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ لسن الحيل والزمول، وهكذا ينطلق مشاهدينا الأعزاء أول أشواطنا الصباحية. جائزة هذا الشوط عبارة عن جائزة عينية قيمة، سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي رصدت للفائزة بالمركز الأول، وهذا الشوط خاص بسن الحيل من مسافة 8 كيلومترات. تشارك في الشوط التزام، مزون، غيوض، وثقة، اعتماد، الذهيبة، الكايدة، جزلة، الريهجان، العبور، مبعدة، وهجر. 12 اسم حاضر ومتواجد في هذا الشوط الأول الرئيسي للفترة الصباحية. نتمنى إن شاء الله التوفيق والناموس لجميع المشاركين. في هذا اليوم 11 من عمر هذا المهرجان، مهرجان سمو الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه، حيث يقام هذا المهرجان بالتوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه، وأيضا بمتابعة إخواني في اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، فلهم منا كل الشكر والتقدير. شوط النيسان انطلق قبل قليل، مقدمة الشوط مزون على المركز الأول من هجن الشحانية مزون مضمر محمد بن خالد العطية، مضمر المشاغب يتابع مزون. ننتقل إلى المركز الثاني، تصل جزلة ورصيدها مليء بالإنجازات من هجن الشحانية جزلة، مضمر الذهبي سالم بن فاران. دور المركز الثالث، تصل الذهيبة من هجن الشحانية على المركز الثالث، مضمر الذهيبة سالم بن فاران، هو من يضمر جزلة أيضا بفاران، يضمر اسمين على المركزين الثاني والثالث. دور المركز الرابع، تصل وتتقدم على المركز الرابع غيوض من هجن الشحانية، مضمرها محمد بن خالد العطية، وأيضا يضمر غيوض إضافة إلى مزون محمد بن خالد العطية. 2-2 على المقدمة. المركز الخامس وصلة اعتماد من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. في يوم الثنايا أبو خالد أبدعت، في يوم الثنايا في الفترة الصباحية أبدعت بكل ما تحمله الكلمة من معنى في التضمير من خلال اختطافه لأكثر أشواط ذلك اليوم. هل سيتكرر السيناريو؟ هذا ما يتمناه أبو خالد اليوم. 6 كيلومترات فاصلات عن خط النهاية 8 كيلو، راحت 2، باقي 6 يا مضمرين. مزون ما زالت على المركز الأول على مقدمة الشوط على الهواء مباشرة عبر قناة الريان الفضائية وقنوات الدوري والكاس وموقع الأبرقة لسباقات الهجن في بثه المباشر. هذا الموقع المميز دائما ما يرصد وأيضا يقدم روابط الهجن، وبالتالي يتابعه ملاك الهجن
وننوه لعناية السادة الحضور والمشاركين بأنه تم توزيع مجلة الأبرقة في يوم الأمس عند خط الانطلاق، وبها تغطية شاملة لمهرجان المؤسس ومهرجان مزاين قطر التي أقيمت خلال الفترة الماضية. كل الشكر للأخوان في موقع الأبرقة لسباقات الهجن على جهودهم الجبارة في هذا الموروث، في هذا الميدان، في كل ما يدور من أمور في ميدان الشحانية. إذن العودة إلى مقدمة الشوط وإلى المركز الأول. ما زالت مزون على المركز الأول من هجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. أبو خالد يتابع مزون اليوم، يتابع مزون على المركز الأول. جزلة انطلقت، جزلة تضغط في هذه اللحظات من خلال ما أراه بالعين المجردة على مزون، وبالمناسبة صاحبة سيارة في مهرجان المؤسس وصاحبة نقطة في المحل السادس. هذه جزلة، نشوف كمبيوتر الشحاني أيضا معلومات جزلة اللي رصيدها مليء بالإنجازات. المركز الثالث تصل غيوض، تتقدم غيوض من هجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. المركز الرابع تتقدم فيه الذهيبة من هجن الشحانية مع سالم بن فاران. شوف لي يا أبو سعد المركز الخامس، هذه رقم 5، رقم 5 اعتماد من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. جزلة هي صاحبة هذا الشوط في مهرجان المؤسس، هي حاملة اللقب في هذا الشوط جزلة، ورصيدها مليء بالإنجازات. وسعد الله صباحك يا مخرجنا يا أحمد الحمادي، صد لي على هذه اللقطات الجميلة اليوم. شوف لي المركز الخامس واللي وراه، خلنا نشوف اللي وراه، لأن ابتعدنا بالأربعة المراكز الأولى عن كل المشاركين اليوم، شوف هذا الشوط اللي جرته مزون، جرته. أشكرك يا أبو طلال، مشكور أبو طلال. هذا هو شوطنا الأول الرئيسي في الفترة الصباحية، والعودة إلى المقدمة. ما زالت مزون من هجن الشحانية على المركز الأول. المركز الثاني تتقدم غيوض وسيطرة من شعارات هجن الشحانية، ولكن المركزين الأول والثاني بقيادة أبو خالد. حاملة اللقب موجودة اليوم، حاضرة اليوم جزلة بأدائها الجزل، بعطائها الجزل. العودة إلى مزون اللي عليها ترشيحات أيضا، صبت عليها الترشيحات في هذا الصباح من أحد المشاهير السوشيال ميديا. القنعور اليوم يرشح مزون، يرشحها لانتزاع النيسان بترول ستيشن. نتمنى لك التوفيق إن شاء الله ولترشيحك. المركز الثاني غيوض أيضا من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. على المركز الثاني دور المركز الثالث جزلة تبغي النيسان البترول ستيشن الثاني لها في هذا الموسم، تبغي النيسان، وكذلك اشتاقت للزعفران، كرموها في مهرجان المؤسس، كرموها بالزعفران، واليوم تبحث عن الزعفران. المركز الرابع تتقدم فيه الذهيبة من هجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران على المركز الرابع. المركز الخامس وصلت في هذه اللحظات، أشوف التعزيز من قبل هجن الشحانية وبشعار وبمتابعة المشاغب. تصل في هذه اللحظات اعتماد من هجن الشحانية مع المشاغب. المركز الخامس، الله ارصد لي يا ابو طلال المركز الخامس، هذه الخطيرة رقم 11، مبعدة يرشحها ابو حمد، مبعدة عليها ترشيحات ايضا، عليها ترشيحات لانتزاع هذا الشوط والاختطاف يا ابو حمد. شوفك ونشوف القنعور اليوم وترشيحاتكم، نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله على في ترشيحاتكم طبعا. المركز ايضا تقترب في هذه اللحظات ثقة من هجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. أرى الأسماء تلتحم مشاهدينا الأعزاء وتقترب من بعضها البعض، وبالتالي هناك ضبابية في الرؤية اليوم، ضبابية في معالم الشوط. إلى أين سيتجه هذا الشوط؟ ضبابية في الشوط، ضبابية في معالم الشوط في النيسان بترول ستيشن. في الشوط الأول أجوانا زينة، أجوانا صافية، لكن الشوط غير واضح معالمه يا أبو حمد، غير واضحة المعالم. وهنا سيطرة شحانية على الأربعة مراكز الثلاث الأولى
بقيادة المضمر المشاغب. من بدأ يشاغب يستهدف هذا الشوط أبو خالد، مستهدف هذا الشوط بكل قوة، ولكن مبعدة خطيرة، ولكن مبعدة خطيرة للغاية، خطيرة للغاية، خطيرة للغاية. من تحتل المركز الرابع مع المضمر الشبل، من انتزع الرموز الذهبية في ليلة البارحة، الخنجر والشلفة الذهبية، ذهب بها الشبل في ليلة البارحة إلى هجن الشحانية، إلى هذه المؤسسة العملاقة. المركز الخامس تنطلق وتتقدم ثقة أيضا من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. مبعدة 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 مبعدة، ترشيح أبو حمد، خطف المقدمة، خطف المقدمة. القنعور في هذه اللحظات غير ترشيحه إلى المركز الثاني، إلى غيوض، إلى غيوض، إلى غيوض. الله يا سلام، مبعدة وغيوض، مبعدة وغيوض. وكذلك انطلقت اعتماد، وكذلك وصلت اعتماد. أبو خالد يقدم اسمين على المركزين الثاني والثالث والرابع والخامس، ولكن مبعدة خطفت المقدمة، خطفت الصدارة. مبعدة لهجن الشحانية، لمؤسسة هجن الشحانية مع المضمر الشبل، مع المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران، من قدم في ليلة البارحة اسميلي لامعين. خطف رموز الذهب، خطف رموز الذهب. كملها يا الشبل، كمل جميلك يا الشبل. بن نيسان بترول الستيشن اللي ينتظر هناك عند خط النهاية. لمن ناموس الشوط، لمن ناموس الشوط يا متابعينا الأعزاء؟ 1500 متر، 1500 متر عن خط النهاية، ومبعدة ما زالت مسيطرة على المركز الأول، متحكمة بزمام الأمور، متحكمة بزمام الأمور. الله، إذن هذا هو الشوط الأول الرئيسي. قدم الشبل وصال، ومن انتزعت الشلفة الذهبية للثنايا البكار العمانيات في يوم قبل الأمس، وقدم رمز مع أيضا المضمر الشبل من خطف الخنجر الذهبي للثنايا القعدان العمانيات. اليوم يقدم مبعدة بشكلها الممتاز، بأدائها الفنان. مبعدة على المركز الأول. الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الأخير يا مضمر وصال، يا مضمر رمز في يوم الثنايا. ولكن أرى ثقة تتقدم، أو غيوض، غيوض تتقدم، غيوض تتقدم. يمكن تنحدر من سلالة غياض ولا هياض اللي على المركز الثاني، من اسمها غيوض، من اسمها غيوض. على المركز الثاني من هجن الشحانية. المركز الثالث اعتماد لهجن الشحانية مع أبو خالد. ولكن العودة إلى الشبل، العودة إلى المركز الأول، إلى مبعدة من هجن الشحانية. من ابتعدت، من ابتعدت. ترشيح أبو حمد اليوم، ترشيح أبو حمد اليوم ابتعدت. الله، سلا، أشكرك يا الشبل، أشكرك يا الشبل على هذه المواصيل التي وصلت إليها. مبعدة 10 على 10 يا الشبل. أشكر فنك يا أبو سالم، أشكرك يا أبو سالم على هذا الأداء وعلى هذا الرقص الصباحي الجميل. إذا هجن الشحانية مبعدة مبعدة مبعدة، راعية الإنجازات، راعية العوايد، تنتزع النيسان بترول الستيشن. واسعد الله صباحكم يا جماهير الشعار العريض، يا جماهيره العريضة في كل مكان، في كل مكان على الهواء مباشرة. أهنئ مؤسسة هجن الشحانية، وأشكر أيضا المضمر باسم الجمهور. نشكر المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران. وأهنيك أبو حمد على الترشيح اليوم، أهنيك على الترشيح. النيسان بترول ستيشن الشوط الأول الرئيسي يذهب إلى هجن الشحانية مع المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران. ترشيح أبو حمد ينتزع المركز الأول وشوطنا الأول الرئيسي. تهانينا والناموس. المركز الثاني اعتماد لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. المركز الثالث غيوض من هجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. المركز الرابع جزلة من هجن الشحانية مع سالم بن فاران. المركز الخامس مزون من هجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. تهانينا والناموس لمؤسسة هجن الشحانية على فوز مبعدة وانتزاعها لناموس هذا الشوط الأول الرئيسي، أول أشواط الحيل لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ في المهرجان. يذهب مع مبعدة وبقيادة المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران، من قادها لهذا الانتصار ولهذا الفوز
فشكرا للشبل ونهنيك على هذه النواميس المتواصلة. قطعت المسافة في توقيت زمني مميز ينبأ عن يوم عاصف في يوم الغد. أشواط الرموز والسيوف الذهبية 12 دقيقة 14 ثانية 62 جزء من الثانية. توقيت مميز جدا يسجل في هذا الصباح مع مبعده. ثانيا أيضا لهجن الشحانية وللشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الثاني وصلة اعتماد قطعت المسافة في 12 دقيقة 21 ثانية 60 جزء من الثانية. الثانية أيضا لهجن الشحانية وتهانينا لمحمد بن خالد العطية. المركز الثالث وصلة غيوض قطعت المسافة في 12 دقيقة 23 ثانية 37 جزء من الثانية. التهاني أيضا لهجن الشحانية وللمشاغب محمد بن خالد العطية. تتواصل الأشواط والمنافسات وشوط الزمول فحول المستقبل بنوك الإنتاج. هذا الشوط يستعد للانطلاقة، وأنقل الكلمة والميكروفون لأخي وزميلي شجاع العتيبي متمنيا له ولكم التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام، شكرا للزميل محمد بن بريك المري. متابعينا الأعزاء، على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الرئيسي للزمول، ومن مسافة 8 كيلومترات. جائزة هذا الشوط GM سيوكن ستيشن للفايز بالمركز الأول. انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات على بركة الله وتوفيقه. متابعينا مشاهدينا الكرام، انطلقت هنا هذه الشعارات المميزة، وانطلقت هنا فحول المستقبل. هنا سن الزمول أتقدم مباشرة مع المركز الأول. البداية والصدارة عديل من يحتل المركز الأول بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية، من يقدم لنا عديل على أول الأسماء وأول التحديات هنا في أول أشواطنا. شوط الزمول المركز الثاني متابعينا الأعزاء، هنا الواعي بشعار هجن الشحانية، من يقدم لنا الواعي هنا الذهبي سالم بن فاران المري يتقدم مع المركز الثاني مقدما لنا الواعي. وهنا سلالة الواعي الغنية عن التعريف من يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث متابعينا مشاهدينا الأعزاء، هنا بارود من يحتل المركز الثالث بشعار هجن الشحانية سالم بن فاران المري يتقدم في هذه اللحظات مع بارود على ثالث الأسماء. المركز الرابع وصل في هذه اللحظات لبصير بشعار هجن الشحانية سالم بن فاران المري، يصل هنا مع المركز الرابع مقدما لنا لبصير على رابع التحديات. المركز الخامس هنا مفوض بشعار هجن الشحانية جابر بن سالم بن جابر بن فاران المري الشبل. هنا في هذه اللحظات من يصل مع مفوض مع المركز الخامس. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة، ولكن هنالك الواعي غير وانطلق مع المركز الأول هجن الشحانية سالم بن فاران المري، من يقدم
يقدم لنا الواعي ومن يضمر لنا الواعي. هنا في هذه اللحظات من يحتل المركز الأول، ولكن هنا عديل مع المركز الثاني بشعار هجن الشحانية. يقدم لنا عديل محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغف في التضمير من يتقدم في هذه اللحظات مع عديل على ثاني الأسماء. المركز الثالث متابعينا مشاهدينا الأعزاء، هنا ثالث الأسماء من يتقدم بالشعار الأدعم بشعار هجن الشحانية. يصل هنا بارود مع المركز الثالث بشعار هجن الشحانية. سالم بن فاران المري هنا الذهبي من يقدم لنا بارود في ثالث الأسماء. المركز الرابع أيضا يصل الدعم من قبل البصير بشعار هجن الشحانية. سالم بن فاران المري يقدم لنا البصير على رابع الأسماء. المركز الخامس هنا في خامس الأسماء مفوض هجن الشحانية جابر بن سالم بن جابر بن فاران المري يتقدم هنا مع مفوض من يحتل المركز الرابع. هنا من يتقدم مع مفوض جابر بن سالم بن فاران المري. هنا شعار صاحبة الشوط الرئيسي، هنا شعار مبعدة صاحبة شوطنا الرئيسي في هذا الصباح. يتقدم هنا مفوض مع المركز الخامس، وأيضا يصل معير بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغف في التضمير. يقدم لنا معير في هذه اللحظات، ولكن متابعينا الكرام هنالك عديل غير مع المركز الأول. عديل احتل الصدارة هنا بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغب في التضمير. المشاغب من يقدم لنا عديل في هذا الصباح هنا في شوطنا الرئيسي شوط الزمول. هنا عديل يحتل الصدارة، يحتل المركز الأول. المركز الثاني الواعي مع المركز الثاني هجن الشحانية سالم بن فاران المري الذهبي في التضمير. الذهبي من يقدم لنا الواعي في هذه اللحظات مع المركز الثاني. المركز الثالث هنالك بارود مع المركز الثالث هجن الشحانية. سالم بن فاران المري يتقدم في هذه اللحظات مع بارود على ثالث الأسماء. المركز الرابع يصل لبصير مع المركز الرابع. لبصير يتقدم هنا مع رابع الأسماء هجن الشحانية. سالم بن فاران المري يتقدم في هذه اللحظات مع لبصير على رابع الأسماء. المركز الخامس وصل معير في خامس الأسماء بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغب في التضمير. يتقدم في هذه اللحظات مع معير يبغي الشوط الرئيسي، يبغي شوط الزمول. هنا المشاغب لا بد من المشاغبة يا المشاغب. الله هنالك عديل مع الصدارة. عديل متابعينا مستمعينا الكرام أينما كنتم هنالك بهذه اللحظات عديل يحتل المركز الأول. انتصفنا المسافة متابعينا الكرام، باقي 4 كيلومترات عن خط النهاية وعديل لا زال محتل المركز الأول بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. من يقدم لنا عديل في هذه اللحظات، من يقدم لنا عديل في هذه الأثناء. من يتقدم هنا المشاغب. المركز الثاني يصل أيها الحفل الكريم، يصل الواعي مع المركز الثاني هجن الشحانية. سالم بن فاران المري يتقدم في هذه اللحظات الذهبي مع المركز الثاني مقدما لنا الواعي هنا بهذا الانطلاق المثير وهذا الانطلاق المميز على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصل بارود في هذه اللحظات مع المركز الثالث هجن الشحانية. سالم بن فاران المري يتقدم الذهبي هنا مع المركز الثاني والثالث. المركز الرابع وصل الفايز
الفايز هنا في رابع الأسماء، هنا الفايز. مرحبا بالفايز هجن الشحانية سالم بن فاران المري. هنا سلالة الفايز، هنا سلالة الفايز الغنية عن التعريف، الغنية عن التعريف. يتقدم مع المركز الرابع. المركز الخامس يصل مفوض هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري، مقدما لنا مفوض على خامس الأسماء. يتقدم في هذه اللحظات. ولكن متابعينا الكرام أعود مع عديل، أعود مع المركز الأول. هنا بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغب في التضمير. يتقدم مع المركز الأول، يتقدم هنا على أول الأسماء، والمسافة ما بين الأول والثاني مسافة بعيدة. هنا ما بين المركز الأول وما بين المركز الثاني، ما بين عديل وما بين بارود على أول الأسماء وثاني المراكز. هنا يصل بارود بشعار هجن الشحانية سالم بن فاران المري، يقدم لنا بارود. ولكن وصل هنا الخطر، وصل الفايز، وصل صاحب هذا الشوط. يتقدم مع المركز الثالث، يتقدم بهذا الانطلاق المثير، الانطلاق الكبير. هنا الفايز، هنا الفايز، هنا الفايز بشعار هجن الشحانية سالم بن فاران المري. يتقدم في هذه اللحظات الذهبي في التضمير على ثالث الأسماء. المركز الرابع وصل في رابع الأسماء، معير مع المركز الرابع هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية، يقدم لنا معير في هذه اللحظات المركز الخامس. متابعينا مشاهدين الكرام يصل على خامس الأسماء. هنا الشقب هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ولكن عديل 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 مع المركز الأول هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. يتقدم المشاغب، يتقدم المشاغب هنالك مع المركز الأول، مع أول الأسماء، مع عديل. يبغي الشوط الرئيسي المشاغب، يبغي الشوط الرئيسي. هنا شوط الزمول، شوط فحول المستقبل. يتقدم عديل مع لوحة 1500 1500. يتقدم هنا، ولكن يا المشاغب وصل الفايز، وصل الفايز، وصل الفايز. هنا بشعار هجن الشحانية سالم بن فاران المري. يتقدم الذهبي هنا مع الفايز، وهنا سلالة الفايز الغنية عن التعريف، الغنية عن التعريف مع المركز الثاني. المركز الثالث يصل معير هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات، وصل في هذه اللحظات الشقب هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وأيضا أدعج هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. الكيلومتر الأخير، الكيلو الأخير، الكيلو المثير، كيلو الشوط الرئيسي. هنالك عديل، عديل انطلق مع المركز الأول، عديل غادر مع الصدارة. هنا المشاغب ومشاغبات المشاغب في هذا الصباح ينطلق مع الشوط الرئيسي. هنا شوط الزمول، هنا شوط الزمول. يغادر مع عديل، يغادر مع عديل هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. 100 على 100، 100 على 100 يا المشاغب. ما شاء الله تبارك الرحمن. انطلق عديل، انطلق عديل، انطلق مع المركز الأول. هنا في الشوط الرئيسي يغادر عديل بناموس هذا الصباح، بناموس الشوط الرئيسي. ناموس الشوط الرئيسي غير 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 يا
والمشاغب غير. انطلق عديل وعصاته في بطانه، عصاته مغروسه في بطانه، ما جاته اوامر، ما جاته تعليمات، ما شاء الله تبارك الرحمن. انطلق مع الناموس، انطلق مع الصداره. هنا عديل واليوكن ستيشن مع عديل والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه من قدم لنا عديل بشعار هجن الشحانيه المركز الثاني. هنا الشقب هجن الشحانيه محمد بن خالد العطيه المركز الثالث. المركز الثالث وابل هجن الشحانيه جابر بن سالم بفاران المري المركز الرابع. أدعج هجن الشحانيه المركز الخامس. البصير هجن الشحانيه. اذا متابعينا مشاهدينا الكرام، هنا عديل وهنا انطلاقات عديل في هذا الشوط الرئيسي. شوط الزمول يغادر مع عديل وشعار هجن الشحانيه والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه من شاغب المشاغب. هنا في شوطنا الاول للزمول بدون اي اوامر، بدون اي تعليمات، عصا مغروزه في بطانه. 12 دقيقه 45 ثانيه 79 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لك يا المشاغب على هذا الفوز والانتصار. وهنا شعار هجن الشحانيه الحاصل على المركز الاول. هنا المركز الثاني ايضا الشقب هجن الشحانيه محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. 12 دقيقه 51 ثانيه 74 جزء من الثانيه. المركز الثالث متابعينا الكرام وبالهجن الشحانيه جابر بن سالم بن فاران المري. 12 دقيقه 56 ثانيه 89 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. وانقل الكلمه لمحمد العتيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركه. نرحب بكم في هذه الانطلاقات الصباحيه من هنا من ارضيه ميدان الشحانيه ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الامير الوالد. نتابع انطلاقات هذا الصباح ومنافساته الخاصة بشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة ضمن هذه الأشواط المفتوحة ومنافسات سن الكبار، سن الحيل والزمول. على بركة الله مشاهدينا الكرام، انطلق ثالث أشواط هذا الصباح، شوط خاص بالحيل. نتابع هذه الانطلاقة. تويوتا لاند كلوزر بيك اب في الانتظار للفائز بالمركز الأول وجوائز نقدية من المركز الثاني حتى المركز العاشر. أبدأ مع البداية وأتابع طراقة هنا على الصدارة لهجن الشحانية، وبمتابعة وتضمير محمد بن خالد العطية. يتقدم أيضا هنا العطية المشاغب يقدم طراقة على الصدارة، بينما أتابع ثاني الأسماء وصلة النظر لهجن الشحانية ويتابعها بالتضمير جابر بن سالم بفاران. تتقدم النظر هنا مع ثاني المراكز، بينما أتابع وصول في هذه اللحظات من نوف لهجن الشحانية وبمتابعة وتضمير جابر بن سالم بفاران. بينما القادمة هناك مع رابع المراكز الغشامية لهجن الشحانية ويتابعها بالتضمير سالم بن فاران المري. وخامس الأسماء وصلت جليحة لهجن الشحانية وبمتابعة محمد بن خالد العطية. هذه الأسماء مشاهدين الكرام الخمس الأولى المتقدمة في هذا الشوط. هذه التحديات، هذه البداية في انطلاقة 8 كيلومترات، ولكن العودة هناك إلى الصراع، إلى البداية. الله، طراقة على الصدارة، طراقة على مقدمة الشوط لهجن الشحانية. من تبدأ هذه البداية القوية هناك على أول المراكز
ويتابع طراقة في التضمير محمد بن خالد العطية، بينما يتابع النظر لهجن الشحانية القادمة مع ثاني المراكز بمتابعة جابر بن سالم بن فاران تصل تتقدم هنا مع ثاني المراكز، بينما يتابع ثالث المراكز وصلت نوف لهجن الشحانية، وبمتابعة جابر بن سالم بن فاران تتقدم نوف إلى ثالث المراكز، بينما يتابع الوصول في هذه اللحظات وصلت الغشامية لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري، يتابع الغشامية، وهنا الحنايا تصل مع خامس المراكز لهجن الشحانية ويتابعها في التضمير محمد بن خالد العطية. الله يا الأسماء، الله الله، تحديات البداية وانطلاقات هذا السن، سن الكبار، منافسات الحيل، حضور مميز لهذه الأسماء، ولكن هناك البداية. نعود دائما نتابع الصدارة، نعود هناك مع من تحمل الرقم 1 طراقة على الصدارة، طراقة على مقدمة الشوط. الله لهجن الشحانية من تبدأ هذه البداية القوية وتنطلق وتقود هذه الأسماء. هناك لهجن الشحانية ويتابعها في التضمير محمد بن خالد العطية، ولكن يتابع ثاني الأسماء. وصلت النظر لهجن الشحانية تتقدم بقيادة جابر بن سالم بن فاران، وصول من نوف، غيرت نوف إلى ثاني المراكز لهجن الشحانية وبمتابعة جابر بن سالم بن فاران، ولكن القادمة وصلت الغشامية قادمة مع رابع المراكز لهجن الشحانية، يتابعها بالتضمير سالم بن فاران المري، وهنا مبعدة قادمة تنضم في هذه اللحظات لهجن الشحانية ويتابعها بالتضمير سالم بن فاران المري، يقدم لنا هذين الاسمين. ولكن الامور هناك، اتابع التحديات، اتابع الاسماء، اتابع ايضا هذه الشعارات المتواجده في هذا الشوط. الله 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 الله، ولكن اعود هناك مع البدايه. انتصفت المسافه 4 كيلومترات انقضت، وتبقى لنا كذلك 4 كيلومترات. طراقة على الصدارة، طراقة هناك على مقدمة الشوط بأداء ممتاز، بأداء تلقائي إلى هذه اللحظات. طراقة لهجن الشحانية يتابعها في التضمير محمد بن خالد العطية، يقدم طراقة على البداية والصدارة، ولكن نوف قادمة مع ثاني المراكز لهجن الشحانية، يتابعها في التضمير جابر بن سالم بن فاران، قادمة نوف مع ثاني المراكز، ولكن الأسماء قادمة في هذه اللحظات. هناك يتابع النظر، ولكن الله مبعدة والنظر والغشامية أسماء قوية، أسماء لامعة. الله مبعدة، ولكن النظر هنا مع ثالث المراكز لهجن الشحانية، قادمة هناك من الجانب الآخر. يتابع مبعد أيضا لهجن الشحانية، يتابعها في التضمير سالم بن فاران المري، تتقدم مبعدة، تنطلق إلى ثالث المراكز، بينما النظر هنا مع رابع المراكز لهجن الشحانية، يتابعها في التضمير جابر بن سالم بن فاران. وصلت الغشامية لهجن الشحانية وبمتابعة سالم بن فاران المري، وهناك الحنايا لهجن الشحانية يتابعها بالتضمير محمد بن خالد العطية. الله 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 الله، يا البداية ما زالت هناك مع طراقة، ولكن نوف تشكل الضغط في هذه اللحظات. تنطلق مع ثاني المراكز ثنائية الشحانية، هناك باختلاف المضمرين، في أيضا تقدم هناك المشاغب وتواجد الشبل على البداية والصدارة. الله، طراقة ونوف وطراقة هنا في هذه اللحظات، ولكن شوف الأسماء، شوف
بدأت بالاقتراب لهجنة الشحانية، يتابعها بالتضمير سالم بفاران المري. الله يا القادمة، وصلت الحنايا قادمة مع رابع المراكز لهجن الشحانية، يتابعها بالتضمير محمد بن خالد العطية، ووصول من النظر لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران، ولكن شموس قادمة أيضا لهجن الشحانية وبمتابعة محمد بن خالد العطية. الله، بدأنا بالاقتراب مشاهدينا الكرام، وهناك طراقة ونوف، ثنائية على الصدارة، ثنائية البداية. الله، طراقة ما زالت متربعة على الصدارة، طراقة لهجن الشحانية، يتابعها في التضمير محمد بن خالد العطية. 2 كيلومترات ما تبقى عن النهاية، وطراقة على الصدارة. نوف هناك من الجانب الآخر لهجن الشحانية، وبمتابعة جابر بن سالم بن فاران. وهنا وصول من مبعده مع ثالث المراكز لهجن الشحانية، يتابعها بالتضمير سالم بن فاران المري. الله يا الحنايا، وصلت الحنايا قادمة في هذه اللحظات، تغير بدورها إلى ثالث المراكز. الله، لهجن الشحانية وبمتابعة محمد بن خالد العطية. الله، السرعة زادت والكل قادم في هذه اللحظات، الكل يريد الناموس. الله، شموس هناك قادمة لهجن الشحانية، يتابعها بالتضمير محمد بن خالد العطية، قادمة مع خامس المراكز، ولكن العودة إلى الصدارة. طراقة على الصدارة، طراقة بالبداية منذ الانطلاق، تقود المسيرة إلى هذه اللحظات لهجن الشحانية. طراقة ولكن القادمة نوف هنا قادمة مع ثاني المراكز، وتواجد من الحنايا من الجانب الآخر. الله، اشتدت المنافسة، وصول من مبعده لهجن الشحانية بمتابعة سالم بن فاران المري. الكل قادم في هذه اللحظات، ولكن الصدارة هنا طراقة والحنايا ونوف. الله مبعده تراقب الموقف، القادمة مع رابع المراكز هناك، ولكن ثلاثية انطلاق مع الكيلو الأخير. طراقة على الصدارة، الحنايا من الجانب الآخر، نوف من العمق، وهناك مبعدة قادمة. الله، ولكن طراقة على الصدارة، طراقة بالبداية، الحنايا مبعدة قادمة، مبعدة مع هذه اللحظات تشكل الخطر، تشكل التهديد. الله، ولكن طراقة على الصدارة. ركز يا المشاغب هنا، وتابع الذهبي يقدم مبعده القادمة مع ثاني المراكز، ولكن طراقة مبعده هجن الشحانية، ثنائية انطلاق، تحدي أخير. الله، طراقة على الصدارة، طراقة بالبداية، طراقة مشاهدينا الكرام هنا مع اللحظات الأخيرة، ولكن عادت هنا، ولكن طراقة وهناك الحنايا قادمة لهجن الشحانية. طراقة مع الصدارة بقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية، يقدم طراقة هنا على البداية والصدارة. الله، اللحظات الأخيرة مع طراقة، قامت الشوط راس، وهنا اللحظات الحاسمة. الله، طراقة مع الانتصار، طراقة مع الفوز. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والثانية للمشاغب محمد بن خالد العطية. بينما وصلت مبعده في ثاني المراكز لهجن الشحانية بمتابعة سالم بن فاران المري، وهناك الحنايا وصلت مع ثالث المراكز لهجن الشحانية. رابع المراكز وصلت نوف لهجن الشحانية، وخامسا كان الوصول من شموس لهجن الشحانية. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تابعنا المنافسة دارت ما بين طراقة ومبعده حتى اللحظات الأخيرة. تهانينا وناموس لهجن الشحانية، والثانية للمشاغب محمد بن خالد العطية مع طراقة، وتوقيتها الزمني توقيت مميز 12 دقيقة 23 ثانية 47 جزء من الثانية. تهانينا والناموس أيضا لهجن الشحانية على حصول مبعده على المركز الثاني ب 12 دقيقة 23
الثانية 77 جزء من الثانية. ونهني أيضا الذهبي سالم بن فاران المري، بينما وصلت الحنايا ب 12 دقيقة 25 ثانية 23 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لهجن الشحانية، والثاني للمشاغب محمد بن خالد العطية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وابدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق حفلنا الكريم الشوط الرابع بتعداد اشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية المخصصة لمنافسات الكبار للحيل والزمول من مسافة 8 كيلومترات من تحديات هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه. لنبدأ مع مسيرة الأشواط المفتوحة وشعارات الشيوخ والسعادة الحاضرة والمتنافسة في انطلاقات وتحديات أرضية ميدان التحدي، مع انطلاقات ومنافسات هذه الأسماء الحاضرة والمتواجدة في مسيرة وتحديات الزمول. لنبدأ معكم وبحضراتكم بالنداء مع الأسماء المتقدمة، الأسماء الحاضرة المتنافسة في البداية وفي المقدمة والانطلاق. لنتابع معكم انطلاقة أول المراكز. لنرى معكم مشاهدينا الكرام المتقدم من يفتتح النداء الفارس، من يحضر على أول المراكز. يحضر الفارس بحضور شعار هجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية المشاكب، من قدم لنا في شوطنا الأول الرئيسي للزمول عديل، وكذلك قدم لنا طراقة في ثاني أشواط الحيل في شوطنا الماضي. ليقدم لنا مشاهدينا الكرام الفارس مع المركز الأول، ليبدأ بقيادة الحماس بالانطلاق والمنافسة والحضور الجميل مع انطلاقة أول المراكز. المركز الثاني يتواجد من قبل مبلش، على المركز الثاني يتواجد مبلش بتواجد شعار هجن الشحانية وعملية التضمير عند جابر بن سالم بن فاران، من قدم لنا مبعد خاطفة الشوط الأول في هذه الفترة الصباحية لمنافسات الحيل. ليتواجد شعار مبعدة على ظهر مبلش القادم والمنطلق مبلش على المركز الثاني. المركز الثالث التقدم مشاهدينا الكرام من قبل المرمر يود أن يمر ويعبر بتحدياته وانطلاقاته، يحمل لنا شعار هجن الشحانية. يتابع محمد بن خالد العطية، يقدم لنا المشاكب بهذه اللحظات اسمين على المركز الأول والثالث. المركز الرابع التواجد من عتيم على رابع المراكز، تعود ملكية عتيم لهجن الشحانية والمتابعة مع جابر بن سالم بن فاران من يتابع الشبل بعملية التضمير. والمركز الخامس يتواجد مسعيد خامسا، يحمل لنا شعار هجن الشحانية من تمتلك مسعيد التضمير عن سالم بن فاران المري، من يتابع أيضا حامل الرقم 7 من يختتم النداء الذهبي، من يقدم لنا مسيرة مسعيد، من يعلن التواجد والحضور مع الأسماء المذاعة والمنافسة والحاضرة بالمقدمة. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى. خلف الخمس نتابع لقطة جميلة وأيضا رصد جميل من مخرج هذا السباق. هنالك أسماء خلف النداء قادمة لا محالة للمنافسة، للحضور، للتحدي، للانطلاق، لاختطاف سيارة هذا الشوط. تويوتا لاند كلوزر بيكاب هي الجائزة المقدمة من اللجنة المنظمة لمن سيحظى ويفوز ويتوج بهذه الانطلاقة وبهذه المسيرة. ومن المركز الثاني
الثاني حتى المركز العاشر. جوائز نقدية ثمينة. شوفوا المسافة، شوفوا الفارق ما بين الأسماء الثلاثة. الأسماء الأولى انعزلت تماما عن بقية الأسماء. نتابع الكادر الأسفل من شاشة قناة الريان الفضائية. شكرا أحمد الحمادي على هذه اللقطات الجميلة، اللقطات المميزة. دائما يقدم أيضا لقطات جميلة، وكأن المشاهد على أرض الميدان وفي قلب الحدث يتابع منافسات هذه الرياضة، منافسات وتحديات هذه الانطلاقات الجميلة على أرضية ميدان التحدي. المركز الأول والبداية والمقدمة. الفارس على المركز الأول ما زال قائدا للأسماء، مسيطرا على المقدمة والصدارة. يحمل لنا شعار هج الشحانية ويتابعه محمد بن خالد العطية ليأتي على المركز الثاني. المرمر كان على المركز الثالث، تسلل نحو المركز الثاني ليرافق الفارس في مسيرته وفي انطلاقته، لأيضا ينطلق جنبا لجنب مع انطلاقة الفارس. تعود ملكية المرمر لهجر الشحانية والمشاغب، من يتابع بعملية التضمير. المشاغب يقدم اسمين ليأتي الإسناد والإمداد من قبل تواجد المرمر ليرافق الفارس في مسيرته في تحدياته وانطلاقاته. المركز الثالث التواجد حفلنا الكريم من قبل مبلج. يا لبلشتكم من مبلج يحمل شعار هجر الشحانية ويتابعه جابر بن سالم بفاران، من يقدم لنا مبلج على المركز الثالث. إذا المركز الرابع نتابع بهذه اللحظات. شوفوا اللقطة الجميلة، شوفوا اللقطة الرائعة على شاشة قناة الريان الفضائية من أمامي ومخدم الهجين الحاضرة المتواجدة، والرقص الشحاني الجميل على أرضية ميدان الشحانية وأرضية ميدان التحدي. المركز الرابع عتيم القادم نحو المنافسة، القادم نحو التحدي بانطلاقاته. يحمل شعار حجر الشحانية ويتابع جابر بن سالم بفاران. المركز الخامس يتواجد مسعيد يحضر على المركز الخامس. تعود الملكية لهجر الشحانية والمتابعة مع سالم بن فاران المري، من يقدم لنا مسعيد على خامس التحديات وخامس الأسماء بدأت خلف النداء، تقترب بهذه اللحظات، تقترب الأسماء في هذه الانطلاقة، في هذه المسيرة، في هذه التحديات، لنرى ونتابع أيضا ناتج جميل من قبل المنافسة في مجريات هذا الشوط وهذه الانطلاقة. هذه التحديات حفلنا الكريم، هذه الأسماء والأسماء الخمسة الأولى الخماسية الماسية الحاضرة المتواجدة. لنعود بحضراتكم والعود أحمد إلى البداية وإلى المركز الأول والصدارة، إلى المقدمة، إلى المنافسة، إلى الحضور وإلى الفارس. الفارس هو الأقرب لانتزاع التويوتا لاند كلوزر بيكب مع انطلاقته ومع اندفاعته مع المركز الأول. الفارس تعود الملكية لهجر الشحانية، المتابع مع محمد بن خالد العطية، من يبحث المشاغب عن النقطة الثالثة في هذه الفترة الصباحية، يبحث عن الهاتريك مع انطلاقة الفارس. المركز الثاني شوفوا القادم المرمر يحضر على المركز الثاني لهجر الشحانية والمتابعة مع محمد بن خالد العطية. نفس الملكية، نفس التضمير، نفس العزبة. يحضر وينطلق بتحديات المرمر ليكون منافسا لانطلاقة الفارس، ليحضر أيضا رادعا للفارس من الهجمات الخلفية القادمة بانطلاقات ومنافسات هذا الشوط. الاسمين بدأت تنعزل عن مجريات هذا الشوط، بدأت تنفرد عن مجريات هذا الشوط، ليكون الأداء فارغ والانطلاق جميل والعرض مميز مع الفارس من يقود حماس هذا الشوط منذ البداية حتى هذه اللحظات. يواصل الأداء الجميل، يواصل الرقص الشحاني، يواصل العرض المميز مع انطلاقة أول المراكز. كأنني أرى هذه الانطلاقات لهذه الفترة الصباحية بنفس سيناريو سن الثنايا في الفترة الصباحية.
الشحانية. المشاغب يشاغب بانطلاقات وتحديات الأسماء الأسماء الرابحة اللي أيضا تحمل لنا هذا الشعار الأدعم، تحمل لنا هذا الشعار الجميل والمميز. المركز الثالث، شوفوا القادم عتيم تحرك في هذه اللحظات لهجة الشحانية لجابر بن سالم بفاران. المركز الرابع الأوسيل لهجة الشحانية برفقة محمد بن خالد العطية. المركز الخامس، الوصول من الفايز لهجة الشحانية المالكة والتضمير عن جابر بن سالم بفاران. لكن العودة إلى البداية، العودة إلى المقدمة، العودة إلى الصدارة، الانطلاق الجميل. الله يا العرض المميز، العرض الرائع مع المركز الأول والثاني بانطلاقة البداية لهجر الشحانية. من تقدم لنا الانطلاق الفريد من نوعه من قبل هذه الأسماء. الفارس، المرمر الفارس، على ما يبدو بأن المرمر بدأ يمر ويعبر خاطفا التيوتا بانطلاقاته. المركز الثالث، الواصل بالأداء الكبير بالعرض المميز، عتيم قادم مع تحديات المركز الثالث لهجر الشحاني بمتابعة الشبل بعمليات التضمير. لكن المشاغب أيضا يقدم لنا الوسيل من يواصل الضغط على عتيم على المركز الرابع ليواصل أيضا الإسناد. المشاغب مع قدوم الوسيل لهجر الشحاني بمتابعة محمد بن خالد العطية. الحزام الأخضر، المرمر يمر ويعبر بانطلاقته إلى المركز الأول، يمر ويعبر خاطفا الناموس، متوجا مع المركز الأول خاطفا التويوتا لاند كلوزر بكب وقب يا المرمر بدون يوامر، عصاته راقده ببطانه، عصاته مغروسه، خلوه على كيفه، خلوا هذا البطل بدون يوامر منطلقا خاطفا السيارة متوجا بهذه المسيرة. الثاني والتبريكات لهجر الشحانية على النقطة الرابعة، والتهنئة للمشاغب على النقطة الثالثة، وتحقيقها للهاتريك بانطلاقة المرمر خاطفا السيارة. الثاني والتبريكات لك يا المشاغب، من شاغب وابدعنا في هذا الصباح. المركز الثاني حامل رقم 2 الفارس لهجر الشحانية، والثالث الوسيل لهجر الشحانية. المركز الأول والثاني والثالث برفقة المشاغب. رابعا وصل عتيم لهجر الشحانية برفقة الشبل. خامسا سعيد لهجر الشحانية. إذا مشاهدينا الكرام تابعينا الأعزاء، تابعنا منافسة قوية حاضرة وانطلاق جميل من قبل الفارس من كان قائدا لمجريات هذا الشوط، محققا انفراد جميل. وفي اللحظات الأخيرة مع الكيلومتر الأخير كان الحضور للمرمر من بدأ بالمرور والعبور والحضور مع ناموس هذا الشوط خاطفا التويوتا لاند كلوزر بيكب. 12 دقيقة 55 ثانية 30 جزء من الثانية. الثاني التبريكات لهجر الشحانية، والثاني محمد بن خالد العطية. المركز الثاني وصل الفارس على المركز الثاني 12 أو 13 دقيقة بدون أي ثواني 8 أجزاء من الثانية. الثاني التبريكات لهجر الشحانية، والثاني محمد بن خالد العطية. المركز الثالث حامل الرقم 5 وصل مشاهدينا الكرام الوسيل 13 دقيقة بدون أي ثواني 34 جزء من الثانية. الثاني التبريكات لهجر الشحانية، والثاني المشارك محمد بن خالد العطية من حقق المراكز الثلاثة الأولى وحقق النقطة الثالثة والهاتريك في هذه الفترة الصباحية. شوط جديد ينطلق، منافسات حاضرة، وشوطنا الخامس واحد الزملاء يتواصل معلقا على منافسات وتحديات شوطنا المنافس. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أهلا بكم من جديد مع انطلاقة أخرى من انطلاقاتنا في هذا الصباح. أعلن وانطلق مشاهدينا الكرام
الشوط الخامس من مجموع أشواطنا في هذا الصباح ضمن تحديات ومنافسات سن الحيل والزمول مع هجر أصحاب السمو الشيوخ والسعادة ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد. ينطلق مشاهدينا الكرام شوطنا الخامس بتحديات مثيرة على أرضية هذا الميدان، وجائزة هذا الشوط عبارة عن تويوتا لاند كروزر بيك اب في هذا المسار الجميل مع تحديات الكبار. نتابع خامس الأشواط وجديد الإثارة والتحدي بداية مع المركز الأول. رسالة في مقدمة الشوط من هجن الشحانية، أيضا منها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري الذي يقدم رسالة على المركز الأول والصدارة الأولى. تلتها على المركز الثاني وصول في هذه اللحظات من فوج من هجن الشحانية، أيضا منها سالم بن فاران المري منطلقة على مستوى المركز الثاني في تحديات وانطلاقة خامس الأشواط. بينما على المركز الثالث نتابع التقدم في هذه اللحظات والاندفاع الجميل أيضا من خلال انطلاقة مهابة على المركز الثالث من هجن الشحانية، أيضا منها المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما في المركز الرابع في رابع المراكز نتابع التقدم في هذه اللحظات. وصلت وتقدمت الغزالية من هجن الشحانية، أيضا منها الذهبي سالم بن فاران المري، ولكن تتدخل في هذه اللحظات خطيرة على المركز الرابع من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وفي المركز الخامس الغزالية من هجن الشحانية ويتابعها الذهبي سالم بن فاران المري. هذه النتيجة مشاهدينا متابعين الكرام للخمس المراكز مع أول إذاعة في مسار هذا الشوط مع انطلاقاتنا على مدى 8 كيلومترات. نتابع هذه الأشواط الصباحية على ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. نسير مع تحديات خامس الأشواط هنا مشاهدينا الكرام، وهجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة على أرضية هذا الميدان بهذا الصباح. يا سلام يا هو شوط مع تحديات هذه الانطلاقة الجميلة وانطلاقات الكبار سن الحيل والزمول. تويوتا لاند كروزر بكب الانتظار. نسير مع البداية الأولى، عودة إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول والصدارة لنتابع فوج اللي انطلقت مع الصدارة الأولى، غيرت إلى المقدمة من هجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران المري الذي يقدم فوج على المركز الأول، يدفع بفوج في قمة هذا الشوط. بينما على المركز الثاني مع انطلاقات وتحديات رسالة على ثاني المراكز من هجن الشحانية ويضمنها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري مع انطلاقة رسالة على المركز الثاني. وفي ثالث المركز الثالث وتابع التقدم من مهابة في ثالث المراكز من هجن الشحانية، يضمنها المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يتواجد مع تحديات مهابة على المركز الثالث. وفي المركز الرابع وتابع التقدم والاندفاع الجميل، وتابع التواجد هناك أيضا مع معركة الحاضرة بقوة في هذه المعركة الجميلة مع هذه الأصايل على أرضية الميدان. معركة من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وفي المركز الخامس تواجد وانطلاق من خطيرة هجن الشحانية وتدفع بخطيرة على المركز الخامس بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يتابع التحديات خطيرة على المركز الخامس. نتيجتنا في ثاني ندى على مسار شوطنا الخامس في تحديات في هذا الصباح. تابع المراكز الخمسة المتقدمة، مجموعة هناك مندفعة في مقدمة الشوط، ولكن خلف دائرة الندى أيضا اسماء حاضرة ومشاركة في هذا الشوط لم يحن موعد الدخول إلى أيضا الخماسية المتقدمة. 4 كيلومترات مشاهدينا الأعزاء من عمر الشوط انقضت في هذا المسار الجميل. 4 كيلومترات حاضرة بها التحديات والاندفاعات الجميلة هناك نحو خط النهاية. نسير مع هذا الانطلاق وفي لقطة جميلة أيضا بمتابعة مخرجينا من قناة الريان. نسير مع تحديات
الكبار واندفاعات الكبار. عودة إلى البداية إلى مقدمة الشوط مع فوج بالمقدمة، فوج في الصدارة في البداية. تابع الأداء الجميل، شوف هذا الأداء المتميز من فوج في مقدمة الشوط من هجن الشحانية، ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري من يتابع انطلاقات البداية مع فوج على المركز الأول والصدارة الأولى، بينما على المركز الثاني أو تابع في ثاني المراكز أيضا التحدي الواضح والانطلاق من معركة على المركز الثاني من هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم انطلاقة معركة على المركز الثاني في هذا التحدي الجميل. وفي المركز الثالث التواجد من خطير في المركز الثالث من هجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يقدم خطيرة على المركز الثالث. بينما في رابع المراكز المركز الرابع هذه رسالة في رابع المراكز من هجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد أو هنا الشبل جابر بن سالم بن فاران المري مع رسالة، ولكن القادمة بقوة. وصلت الشامخة من هجن الشحانية، بدأ المشاغب في تحدياته مع الشامخة اللي خذت المركز الرابع في هذه اللحظات. عينها على مقدمة الشوط هذه الشامخة من هجن الشحانية ويتابعها المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وفي المركز الخامس تتابع رسالة من هجن الشحانية وأيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يتابع تحديات رسالة على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء متابعين الكرام، بدأت السرعة والإثارة على أرضية الميدان والانطلاق هنا مع هذه المجموعة المندفعة في هذا الشوط. تويوتا لاند كروزر بيك اب بالانتظار تحديات البداية والقمة هناك مع معركة اللي غيرت الأمور لصالحها في هذه اللحظات. معركة تنتزع المركز الأول في هذه اللحظة، منطلقة في هذا التحدي الجميل من هجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ولكن المتابع أيضا والتحدي هناك من فوج هجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران المري مع فوج على المركز الثاني. شوف الثنتين اللي انطلقنا بتحدي جميل في مقدمة الشوط واخذنا فارق بينهن وبين بقية الأسماء. وفي المركز الثاني أو المركز الثالث نتابع أيضا تحدي جميل واندفاع هناك من الشامخة من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية على المركز الثالث. وفي المركز الرابع في رابع المراكز نتابع الانطلاق الجميل والتحدي من خطيرة هجن الشحانية تتقدم مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، ولكن أرصد الخزعلية وصلت في أول إذاعة خذت المركز الرابع في هذه اللحظات. هجن الشحانية تتقدم مع الخزعلية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري، ولكن بدأ المشاغب يقدم ذخر في هذه اللحظات. وصلت بتحديات جديدة، ذخر تصل في هذا التحدي من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هنا تصل على المركز الخامس. هذه النتيجة 1500 متر عن خط النهاية، 1500 متر كيلو ونصف الكيلو عن انتهاء منافسات وتحديات هذا الشوط. ولكن نعود إلى البداية الأولى إلى مقدمة الشوط. معركة منطلقة في هذا الأداء والمعركة طاحنة بين الأسماء. هنا نتابع البداية هجن الشحانية مع المشاغب ومعركة في مقدمة الشوط. في المركز الثاني التواجد من فوج من هجن الشحانية مع الذهبي، ولكن تابع الخزعلية واصل بقوة من هجن الشحانية. الشبل يشعل المنافسة هناك مع الخزعلية. في المركز الرابع تحركت في هذه اللحظات الشامخة وهجن الشحانية والمشاغب. وفي المركز الخامس تابع الانطلاق والتحدي من ذخر من هجن الشحانية مع المشاغب. أجواء الكيلومتر الأخير، التحديات النهائية نحو خط النهاية، نسير في سرعة ولا جمل على أرضية الميدان وفي تحدي مميز مشاهدينا الأعزاء. عودة إلى مقدمة الشوط. الخزعلية غيرت الأمور
النصر. الله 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 الله، الشبل من يتابع للدفاع. هنا يقدم الخزعلية في مقدمة الشوط في المركز الأول والصدارة، والخطر من ذخر هجري الشحانية مع المشاغب قادمة على المركز الثاني وتضغط بشدة على مقدمة الشوط. والشامخة الشامخة في المركز الثالث من هجري الشحانية مع المشاغب تتقدم هنا مع مثلث الناموس. المركز الرابع وصول من شقرة من هجري الشحانية، وصلكم الذهبي في هذه اللحظات مع المركز الرابع. وفي المركز الخامس معركة من هجري الشحانية أيضا مع المشاغب، ولكن البداية غيرت الأمور. ذخر من هجري الشحانية. المشاغب يشاغب مع اللحظات الأخيرة. الله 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 الله، هنا نتابع الانطلاق. هو ذخر مع الناموس مع التحدي في اللحظات الأخيرة في التحديات النهائية من عمر الشوط، وذخر تتجه إلى الناموس إلى التحدي الأخير. هنا نتابعها في هذا الأداء الممتاز. سلام لمؤسسة هجري الشحانية وللمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. تهانينا والناموس أسعد الله صباحك على هذا الفوز والانتصار مع تحديات ذخر في المركز الأول، بينما المركز الثاني من وصلت الشامخة من هجري الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث وصلت الخزعلية من هجري الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. أما المركز الرابع فكان الوصول من شقرة من هجري الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الخامس ووصلت مواصيل من هجري الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه النتيجة عودة إلى ملخص شوطنا الماضي والتحديات مع ذخر في اللحظات الأخيرة. تابع ملخص شوطنا الماضي في لقطات جميلة من قناة الريان. التوقيت الزمني 12 دقيقة 27 ثانية 98 جزء من الثانية. تهانينا لهجري الشحانية والتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية على فوز ذخر بالمركز الأول، بينما ثاني المراكز الشامخة تصل في 12 دقيقة 29 ثانية 28 جزء من الثانية. تهانينا لهجري الشحانية وللمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. أما المركز الثالث فكان الوصول مشاهدينا الأعزاء من شقرة اللي أخذت المركز الثالث في 12 دقيقة 29 ثانية 34 جزء من الثانية هو التوقيت مع شقرة. تهانينا لهجري الشحانية وللذهبي سالم بن فاران المري. الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، طابت أوقاتكم بكل خير في هذا الصباح المميز والجميل وانطلاقات سن الحيل والزمول في يوم ما قبل يوم الختام في هذه الأشواط المميزة والجميلة من ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. ينطلق شوطنا السادس الخاص بالزمول، وجائزة هذا الشوط مشاهدينا الكرام جائزة نقدية. نتمنى التوفيق لجميع المشاركين في هذا الانطلاق المميز والجميل. نسير مع هذه الأسماء الحاضرة بتحدياتها المميزة والجميلة في مسار وتحديات هذا الشوط. مباشرة نسير ونذهب مع الصدارة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. أول الأسماء هناك الحاضرة والمنطلقة في هذا الانطلاق المميز والجميل. مع البداية يأتينا مكفي من هجري الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران. هناك مع البداية مع المركز الأول، بينما المركز الثاني نتابع التقدم والوصول من لماح لهجري الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث ثالث التحديات وصول وتقدم من الجذاب مع المركز الثالث هنا لهجري الشحانية وأيضا بمتابعة محمد بن خالد العطية. بينما المركز الرابع نتابع وناخذ المركز الرابع وصول من برزان لسعادة الشيخ أحمد بن ناصر بن علي بن خليفة الثاني، حسن بن محمد بن راشد بن محمد الصعاق من يضمر في هذا الانطلاق المميز والجميل. بينما نتابع وناخذ المركز الخامس واصل هنا لابق لهجري الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. هكذا هي الأسماء
الخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل مشاهدينا متابعينا الكرام. ولكن العودة مع البداية، العودة مع صدارة هذا الشوط بعد أن انهينا أيضا النداء الأول للخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل. البداية والمركز الأول هناك الصدارة مع لماح لهجن الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية من يقود الأسماء هناك مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما نتابع المركز الثاني. المركز الثاني هنا قدوم من مكفي لهجن الشحانية وبقيادة أيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران المري مع ثاني التحديات. بينما المركز الثالث ناخذ المركز الثالث في هذه اللحظات وصول من الجذاب لهجن الشحانية ويضمرها محمد بن خالد العطية مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم هناك من الجانب الآخر من يصل برزان لسعادة الشيخ أحمد بن ناصر بن علي بن خليفة الثاني حسن بن محمد بن راشد الصعاق من يتابع في عملية التضمير. بينما المركز الخامس وصول وتقدم من وعب يصل وعب في هذا الانطلاق لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. بينما دخول أيضا من العساس لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل مشاهدينا متابعينا الكرام. ولكن القيادة وين؟ هناك الصدارة والمركز الأول لا تزال مع لماح من يقود الأسماء مع البداية الحاضر بتحدياته المميزة والجميلة مع صدارة هذا الشوط مع المركز الأول. بينما المركز الثاني نتابع وناخذ المركز الثاني مشاهدينا الكرام. هنا القادم أيضا في هذه اللحظات مكفي لهجن الشحاني ويضمره الذهبي سالم بن فاران المري. بينما نتابع أيضا الدخول والوصول في هذه اللحظات من اللي واصل في هذا المسار المميز والجميل والرائع وصول من وعب لهجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. بينما المركز الرابع ناخذ المركز الرابع الجذاب لهجن الشحانية ويضمره المشاغب محمد بن خالد العطية. والمركز الخامس هناك العساس مع المركز الخامس لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في هذا الانطلاق المميز والجميل الحاضر بتحدياته الرائعة هنا في هذا الانطلاق والمسار. مسار شوطنا السادس من مجموعة هذه الأشواط الصباحية المميزة مشاهدينا متابعينا الكرام. لكن العودة مع البداية، نعود مع صدارة الشوط. يا سلام، شوف اللي غير بهذه اللحظات، غير وانتقل هنا مشاهدينا الكرام وعب إلى صدارة هذا الشوط من خلال هذا التواجد الجميل مع البداية مع المركز الأول وعب لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري من يتابع ويراقب وعب في هذا الانطلاق والمسار المميز. بينما أتابع أيضا هناك الوصول والتقدم من مكفي لهجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما من الجانب الآخر هناك لماح لهجن الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. بينما أرى الوصول والتقدم من الجذاب هجن الشحانية ويضمرها محمد بن خالد العطية مع المركز الرابع. المركز الخامس من العساس لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. لا جديد على الخمسة الأسماء الأولى مشاهدينا متابعين الكرام. نداؤنا الخمس للخمسة الأسماء الأولى في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل ولا تغيير إلى حد هذه اللحظة هنا في هذا المسار المميز والجميل والرائع. ولكن نترقب دخول أسماء جديدة في دائرة المنافسة ودائرة النداء. ولكن القيادة والمركز الأول هناك من استعاد حقوقه المنهوبة. لماح غير مباشرة مع الصدارة لهجن الشحانية وبقيادة أيضا المشاغب محمد بن خالد العطية ولقطات قناة الريان الفضائية المصاحبة هنا مشاهدينا الكرام لهذا المسار المميز والجميل. لقطاته الأروع هنا من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية بعدسات قناة الريان الفضائية والمخرج أحمد الحمادي. يا سلام، إبداعات جميلة هنا في هذا المسار المميز والجميل
والرائع من خلال هذا النقل الحي والمباشر لقناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث ووقائع مهرجان الأمير الوالد حفظه الله. العودة مع البداية مع المركز الأول لماح والقائد لهذا المسار المميز والجميل بشعار هجن الشحانية ويضمره المشاغب محمد بن خالد العطية، بينما أتابع هنا مشاهدين الكرام وصول من مكفي لهجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران الشبل من يقدم لنا مكفي بهذا الانطلاق المميز والجميل. والمركز الثالث هناك قدوم من الجذاب لهجن الشحانية ويضمره المشاغب محمد بن خالد العطية، بينما المركز الرابع رابع التحديات هنا وعب لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الرابع. المركز الخامس قدوم من العساس لهجن الشحانية وبقيادة أيضا الذهبي سالم بن فاران المري من يقدم لنا عساس مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء مشاهدينا متابعين الكرام، وتابع أسماء خلف الخمسة المراكز الأولى بدأت بالاقتراب شيئا ما أيضا في هذا المسار المميز والجميل تقترب من دائرة النداء والإذاعة في هذا الانطلاق والمسار المميز. بدينا بالانعطاف في هذا الانعطاف ما قبل الانعطاف الأخير مشاهدينا متابعين الكرام. الله الله الله، والقيادة هناك لا تزال مع أيضا من الجانب الآخر لماح القائد لهذا المسار المميز والجميل بالشعار ندعم شعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يقدم لنا لماح في هذا المسار، بينما أتابع من بدأ بالضغط على الصدارة في هذه اللحظات مكفي لهجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران. يا سلام، نتابع المركز الثالث هنا قدوم أيضا من الجذاب لهجن الشحانية ومحمد بن خالد العطية. يا سلام الله، كيلوين متر ما تفصلنا عن نهاية هذا الشوط، ما تفصلنا عن الناموس وعن الانتصار. روحي اللي تبى الناموس هناك مع البداية مع المركز الأول والقيادة مع مكفي اللي غير في هذه اللحظات هنا لهجن الشحانية ويضمر أيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران، بينما لماح من الجانب الآخر لهجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. ولكن شوف الوصول، وصل في هذا المسار وتقدم الجذاب لهجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. والمركز الرابع وصول وقدوم من وعب لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري، بينما المركز الخامس وتابع العساس لهجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران المري، بينما من الجانب الآخر وصول من برزان لسعادة الشيخ أحمد بن ناصر بن علي بن خليفة ثاني حسن بن محمد بن راشد بن محمد الصعاق. ولكن شوف اللي وصل في هذه اللحظات، وصل ونان بهذا الانطلاق، أول نداء لونان في هذا المسار لهجن الشحانية، ووصل المشاغب محمد بن خالد العطية من بدأ بمشاغباته في هذا المسار يدفع هنا أيضا بونان، وهناك الجذاب ولماح مع المركز الأول. يا سلام الله، لماح القائد، نعود مع لماح القائد لهذا المسار المميز والجميل بتحدياته الرائعة بشعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يقدم لنا لماح في هذا المسار المميز والجميل، بينما أتابع مكفي لهجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران. ولكن وصل المشاغب يقدم لنا انطلاقة ونان، وأيضا من الجانب الآخر الجذاب والذهبي قادم من خلال تواجد وعب في هذا الانطلاق. أجواء الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير يا مضمرين يا متابعين. البداية والمركز الأول لماح لهجن الشحانية المشاغب محمد بن خالد العطية القائد لهذا الانطلاق والمسار المميز. الله الله الله، لماح وأيضا اللي قادم مكفي، ولكن من الجانب الآخر تحرك الجذاب وأيضا ونان. الله، يا
يا سلام، طارت الزمول في هذا المسار المميز والجميل. راح المشاغب مع البداية، راح المشاغب مع المركز الأول، مع انطلاقة هنا أيضا لماح والجذاب في هذا المسار المميز والجميل. الله الله الله، طار لماح مع البداية، مع المركز الأول، مع صدارة هذا الشوط 200 متر الأخيرة، مع هجن الشحانية، معك المشاغب محمد بن خالد العطية. ولكن شوف الجذاب قادم، ولماح لهجن الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. لله درك المشاغب على هذا التميز الصباحي. سلام هجن الشحانية، سلام المشاغب محمد بن خالد العطية على هذا الأداء المميز والجميل. بينما المركز الثالث وصل مكفي لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الرابع ونان لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. والمركز الرابع أو المركز الخامس وعب لهجن الشحانية ويضمره الذهبي سالم بن فاران المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن كان الحضور المميز من لماح في مسار وتحديات هذا الشوط. تهاني وناموس لهجن الشحانية والتهاني المشاغب محمد بن خالد العطية من قدم لنا لماح في مسار وتحديات هذا الشوط. توقيت الزمن 13 دقيقة 13 ثانية، جزءا يتيما من الثانية تهاني والناموس. بينما المركز الثاني وصل الجذاب، توقيت الزمن 13 دقيقة 13 ثانية، 9 أجزاء من الثانية تهاني والناموس لهجن الشحانية والتهاني المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث وصل مكفي لهجن الشحانية، توقيت الزمن 13 دقيقة 15 ثانية، 45 جزء من الثانية تهاني والناموس لهجن الشحانية والتهاني للشبل جابر بن سالم بن فاران. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة، شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة شوطنا السابع في هذا الصباح المخصص بسن الحيل والزمول، وانطلاقات الأشواط المفتوحة الخاصة بشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. انطلاقة شوطنا السابع في هذه اللحظات وانطلاقة شوط الختام لسن الحيل من المسافة هي 8 كيلومترات. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للمركز الأول لكي يتابع هيوبة على المركز الأول بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا مهيوبة على البداية الأولى والانطلاق الأول. انتقل للمركز الثاني لكي يتابع في هذه اللحظات اللي على المركز الثاني تصل في هذه اللحظات بنت الظبي مع المركز الثاني بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الشبل جابر بن سالم بن فاران من يقدم لنا انطلاقة بنت الظبي على المركز الثاني. المركز الثالث غيوم في هذه اللحظات، غيوم على المركز الثالث بشعار هجن الشحانية وانطلاقة المشاغب من يديرها في عملية التضمير محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا انطلاقة غيوم على المركز الثالث. المركز الرابع وتابع قطنا على المركز الرابع بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني وراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي من يديرها ويتابعها في عملية التضمير. المركز الخامس وتابع الأسماء القادمة والشعارات في هذه اللحظات. المركز الخامس معزة وانطلاقة شعار هجن الشحانية مع انطلاقة المركز الخامس وانطلاقة الذهبي سالم بن فاران المري من يقدم لنا معزة وسيوف مع انطلاقة المركز الخامس في هذه اللحظات. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع للمراكز الخمس المتقدمة والمتميزة مع انطلاق ومسار هذا الشوط. لكن العودة
العودة دائما للصدارة للبداية لكي يتابع بنت الظبي في هذه اللحظات. بنت الظبي على الصدارة على المركز الأول، وانطلاقة الشبل جابر بن سالم بن فاران من يقدم لنا انطلاقة بنت الظبي بشعار هجن الشحانية على الصدارة على المركز الأول. المركز الثاني وتابع اللي على المركز الثاني في هذه اللحظات، وتابع مهيوبة على المركز الثاني بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبي سالم بن فاران المري، ولكن وتابع التسلل في هذه اللحظات، وتابع غيوم غيرت للصدارة للمركز الأول، وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من أبدع وتألق في صباح هذا اليوم يقدم لنا انطلاقة غيوم على الصدارة على المركز الأول بشعار هجن الشحانية في هذه اللحظات. المركز الثاني يتابع اللي على المركز الثاني بنت الظبي بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الثالث وتابع مهيوبة مع المركز الثالث بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبي سالم بن فاران المري من يقدم لنا انطلاقة شعاره مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الأسماء القادمة والشعارات في هذه اللحظات. أرى معزة مع المركز الرابع بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبي في هذه اللحظات سالم بن فاران المري من يقدم لنا معزة مع المركز الرابع. المركز الخامس تصل موصوفة مع المركز الخامس بشعار هجن الشحانية وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. لكن أرحب بهذا الغدوم باللي حضرت في هذه اللحظات، وصلت ظني يا اخواني مع انطلاقة المركز الخامس في هذه اللحظات، وانطلاقة الشبل جابر بن سالم بن فاران يقدم لنا هذه العملاقة، يقدم لنا ظن مع انطلاقة المركز الخامس بشعار هجن الشحانية في هذه الأثناء على المركز الخامس. هكذا هي النتيجة والنداء الثاني للمراكز الخمس المتقدمة. لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع بنت الظبي على الصدارة على المركز الأول بشعار هجن الشحانية من يسيطر مع انطلاقة بنت الظبي وانطلاقة الشبل جابر بن سالم بن فاران. وتابع المركز الثاني في هذه الأثناء، وتابع غيوم على المركز الثاني بشعار هجن الشحانية وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية تسلل بدوره للصدارة للبداية الأولى. وتابع المركز الثالث مهيوبة مع المركز الثالث بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبي سالم بن فاران المري من يقدم لنا مهيوبة على المركز الثالث. المركز الرابع وتابع في هذه اللحظات الأسماء القادمة والمميزة، وتابع اللي على المركز الرابع من خلال هذا التقدم تصل مع انطلاقة المركز الرابع. وتابع الأسماء القادمة في هذه اللحظات معزة على المركز الرابع بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا انطلاقة معزة. ولكن وتابع الاسم القادم في هذه اللحظات. وصلت قطنة مع المركز الرابع بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم الثاني، وانطلاقة المضمر راشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي على المركز الرابع. المركز الخامس وتابع من خلال هذا التقدم، وتابع انطلاقة موصوفة بشعار هجن الشحانية وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد
خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا موصوفة مع المركز الخامس. هكذا هي وصف الصدارة، لكن بنعود للبداية، بنعود للقيادة والإرادة الأولى في هذه اللحظات مع انطلاقة الصدارة. وتابع مهيوبة على المركز الأول بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبي سالم بن فاران المري من يقدم لنا مهيوبة في هذه اللحظات. لكن أتابع المركز الثاني. أتابع المركز الثاني في هذه اللحظات بنت الظبي على المركز الثاني وانطلاقة شعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران من يقدم لنا بنت الظبي والتنتين انفردا عن البقية في هذه اللحظات. الأول والثاني انفردا يا أخواني عن البقية. لكن أتابع هذه المسافة في هذه اللحظات عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لهذا المهرجان ولهذا الكرنفال ولهذا العرس التراثي الأصيل. أتابع المركز الثالث من خلال هذا التقدم تصل موصوفة بشعار هجن الشحانية وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا موصوفة المركز الرابع. أتابع معزة على المركز الرابع وانطلاقة الذهبي سالم بن فاران المري من يقدم لنا انطلاقة معزة على المركز الثالث المركز الرابع. أتابع الأسماء القادمة في هذه اللحظات والشعارات المميزة. أتابع اللي وصلت واللي حضرت. أتابع بالفعل معزة على المركز الثالث المركز الخامس. أتابع ضمن مع المركز الخامس بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الشبل جابر بن سالم بن فاران. لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع موصوفة في هذه اللحظات تأخذ من الريم لمحات ومواري على الصدارة على المركز الأول وانطلاقة شعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا موصوفة ويقدم لنا سحب مع انطلاقة المركز الأول والثاني بالشعار الأدعم الغالي. لكن أتابع المركز الثالث اللي وصلت مهيوبة على المركز الثالث بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبية سالم بن فاران المري والمركز الرابع. أتابع الأسماء القادمة وصلت معزة مع المركز الرابع بشعار هجن الشحانية والذهبية سالم بن فاران المري. لكن بنعود للصدارة للبداية في هذه اللحظات مجريات الأمور مع انطلاقة المشاغب من يقدم لنا سحب ويقدم لنا موصوفة على المركز الأول والثاني في هذه اللحظات. لكن أتابع اللي وصلت مهيوبة في هذه اللحظات مهيوبة موصوفة واللحظات الأخيرة ما بين المشاغب ما بين الذهبي. ولكن غير الأمور بو سالم في هذه اللحظات. بو جابر غير الأمور انتبه للصدارة للمركز الأول يقدم لنا انطلاقة مهيوبة بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبية سالم بن فاران المري في هذه اللحظات. سلام تحية واحترام لهجن الشحانية ولهذا الشعار الأدعم الغالي. مشكور يا أبو جابر، مشكور يا الذهبي، مشكور على هذا الأداء المميز. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت موصوفة مع المركز الثاني بالشعار هجن الشحانية وانطلاقة محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث وصلت سحب مع المركز الثالث بالشعار هجن الشحانية. والمركز الرابع وصلت بنت الظبي بشعار هجن الشحانية. والمركز الخامس ضحى بشعار هجن الشحانية. إذا مشاهدينا ومستمعينا الأفاضل تابعنا وإياكم عرض الختام ومسك الختام بالشعار الأدعم الغالي
بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبي سالم بفاران. المري من قدم لنا انطلاقة ميوبة مع انطلاقة شوط الختام بتوقيت زمني وغدرة 12 دقيقة 42 67 جزء من الثاني ثاني والناموس. المركز الثاني وصلت موصوفة مع المركز الثاني بشعار هجن الشحانية وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من قدم لنا موصوفة مع المركز الثاني توقيت زمني وغدرة 12 دقيقة 43 69 جزء من الثاني ثانينا والناموس. المركز الثالث وصلت سحب مع المركز الثالث أيضا بشعار هجن الشحانية وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية توقيت زمني وغدرة 12 دقيقة 50 ثانية 61 جزء من الثانية والكلمة إلى الزميل سعيد دماغ. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا الكرام، وصلنا لختام هذه الفترة الصباحية المميزة وأشواط هذا الصباح. نذكر من خلال هذه الصفحة التي تظهر على شاشة قناة الريان الفضائية صاحبة الشوط الأول الرئيسي في صباح هذا اليوم حضرت مبعدة لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهاني للشبل جابر بن سالم بن فاران المري، وهي أيضا صاحبة التوقيت الأفضل والأميز في صباح هذا اليوم بتوقيت زمني وقدره 12 دقيقة 14 ثانية 62 جزء من الثاني. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. بينما أيضا الشوط الأول الرئيسي للزمول حضر عديل لهجن الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهاني للمشاغب محمد بن خالد العطية. إذا مشاهدينا الكرام وصلنا لختام هذه الفترة الصباحية المميزة، على أمل اللقاء بكم في الفترة المسائية وانطلاقات هذا المساء. إلى ذلك الحين نترككم بحفظ من الله تعالى ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.